السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد لي صباحكم ومساكم بكل خير. نزولا على رغبة بعض المشاهدين والمتابعين انه احكي لهم بتفاصيل على الخبز. هالحلقة هي حاخترع لحالي الخبز مثل ما اروح احط له زيت وزعتر. هلا مكونات الخبز خدوها شغلة اساسية 4 شغلات، هي الطحين بانواعه مختلفة. هلا بدكم على انواع الطحين المختلفة، بدكم ملح، خميرة ومي. هاي الاساسية تبع اي خبز، اي خبز بيبدا بهالشغلات هاي. بعدين انتم بتحطوا اضافيات، بدكم زبده، زيت، بيض، هدول اضافيات، منكهات، هدول كلهم، لبن، شايفين شلون، سمنه، هدول كلهم اضافيات. لا يدي خلكم مني الله يرضى عليكم، طول بالكم عليها، قولوا بسم الله وصلوا على النبي. الطحين بيجي انواع مختلفه، هذا الطحين في حوالي 10% بروتين، شايفين شلون؟ وفي طحين تبع الخبز، الطحين تبع الخبز في بروتين اعلى يعني 13%. هذاك بيعطي للخبز بيعطي قوام، يعني بيخليه هيك له شغله مشان ينفخ منيح، شايفين شلون؟ لكن متعدد الوظائف، شايفين شلون هذا بيمشي حاله. هذا الطحين في طحين اسمر، وفي طحين تبع حنطه، وفي عده انواع طحين. هدول تبعات الحنطه وما الى ذلك سماك، فبيخلوا الخبز سميك وهيك برص على بعضه، فبنضيف له الطحين تبع الخبز مشان يعطيه الطراوه، ما يكون ماسك على حاله. هلا بالنسبه للمي، المي من الاساسيات مثل لكم، بتكون احيانا مي فاتره او ايش اذا بدكم بسرعه يعني تصير، او مي بارده اذا بدكم اياها تحطوها بالبراد مثلا، او اذا فيها زبده كثير مشان ما تسيخ الزبده، او اذا حاطينها بخلاط المولينكس. هلا بالنسبه للخميره، في خميره سريعه هي بنستخدمها نحن مشان تشكل غاز ثاني اكسيد الكربون وبترفع من الخبز وتساوي له قوام وتساوي له فراغات. هذا بسبب الخميره وقديش بتخلوها حتى ترتفع قبل ما تخبزوها. الملح اساسي للخبز، بلا ملح ما له لا قوام ولا نكهه. بس لا تخلطوا الملح مع الخميره اول شيء، الخميره ما بتحب الملح، فبتخلطوا الخليطه تبع الخبز، بعد شيء دقيقه دقيقتين بتحطوا الملح. بيحطوا احيانا بيض للخبز، ليش؟ عشان يخلوها هيك يعني لها قوام وتنفخ وتكون سميكه، شايفين شلون هذا البيض. هلا بالنسبه للزبده واي نوع من الزيوت، هاي بيطري الخبز. فلما مثل البيتزا اذا بدكم اياها طريه، عجينه البيتزا طريه، بتحطوا لها زيت مثلا او سمنه او زبده. اذا بدكم اياها رقيقه وبتقرمش، بلا مع الزيت او الزبده. كمان خبز النان الهندي بيحطوا لها كمان لبن. اللبن هلا للعجينه مثلا عجينه بيتزا مشان يطريها، اي عجينه بدكم اياها بتحطوا لها لبن بتطري العجينه. الفطاير مثلا جبنه، لحمه، سبانخ، بتحطوا لها لبن. فهلا هون ساي خبز مروحه بزيت الزعتر، كثير سهل وطيب كثير، وبده يعجبكم ان شاء الله وتدعوا لنا عليه. فالمكونات تبعه على بركه الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بدكم 3 كاسات طحين، بدكم ميزان، بدكم تشتروا ميزان رخيص، هذا منيح مشان ايش؟ مشان عيارات الخبز. بلا الميزان يعني الخبز بيطلع يعني مو احترافي، عرفت شلون؟ فهلا انا هذا ال3 كاسات هدول وزنتهم طلعوا 16 اونس. 16 اونس يعني الاونس 30 جرام. عوض ما استخدم المي حاستخدم حليب هذا 6 اونس يعني 180 جرام. معها بدكم معلقه كبيره خميره، بدكم معلقه ونص صغيره ملح، شايفين شلون؟ وبدكم زبده تكون سايخه، شايفين شلون؟ بدنا بيضه واحده. بعدين نساوي العجينه وترتفع، بدنا الزيت والزعتر مشان ندهن فيها، ونساوي بعدين خبز المروحه اللي قلت لكم عليها. قولوا بسم الله ويلا صل على النبي. هلا شو بنساوي؟ هلا حطيت مكونات جافه وبشغلها على خفيف حتى نخلط مكونات. هلا بنضيف عليهم مكونات سائله بعد ما نخلط البيضه، نحط لها الزبده. اوعكم ما تكون الزبده سخنه كثير ولا تستوي البيضه، اوعكم. هلا حط الحليب اول شيء وهي عم تشتغل، الزبده مع البيضه شوي شوي. شوف شلون الله صل على النبي، شلون مسكت على بعضها، عجينه صارت ممتازه وما عم تلزق على كنار الصحن. هلا هي مخليها عم تدور شي 5 دقائق ثانيات حتى تصير مطاطيه ولا احلى منها، ونغطيها لشي ساعه زمان حتى تنتفخ. هلا المرحله الثانيه شو بدنا؟ بدنا الزعتر مع الزيت معلقه بمعلقه. بدنا هي القالب للفرن، بدكم قطعه بيتزا، بدكم معلقه، بدكم شوبك زيت مشان نبخ هالقالب هاد قبل ما نحط فيه العجينه. شوفوا هلا بعد ما استناها ساعه، اللهم صل على النبي شلون ارتفعت ما احلاها، شايفين؟ بتاخذ هال، شايفين؟ فظيعه فظيعه ما شاء الله، صلوا على النبي، اللهم صل على النبي. هلا هي شو بنساوي؟ هلا هي بنحطها على السطح هون خشب، بنقسمها نصين بس نضب هون حواليه وننظف حواليه مشان ما يصغي نظري. هلا بنحطها هي هون. هلا هي بنقسمها
نصين متساويات. هلا هاي الوحدة بنساويها مثل الطابة، ونغطيها مشان ما تشفط بين ما عم تشتغل بهي. شو بنساوي فيها؟ بنفردها، بدنا نساويها مستطيل 15 انش ب 12 انش. يعني قديش؟ يعني 37 سم بحوالي 30 سم. شايفين شلون؟ فهي بنشتغل بالشوبك اذا بدكم بنساويه مستطيل هيك وهيك. عندكم معزوره عظيم، ما عندكم معزوره بالنظر ما عم تلزق. اللهم صل على النبي، لانه فيها ايش؟ فيها الزبده. لا جبنا معزوره نحن صرنا هلا انجينيرز، صرنا مهندسين. فهلا شايفين شلون؟ اللهم صل على النبي 12 انش 15 انش. شايفين شلون؟ هلا شو بنساوي؟ بنجيب قطاعه البيتزا، قطعها لست قطع، شين ونص، 1 2 3 4 5 6، بنقسمها متساويه. 1 2 3 4 5 و6. هلا شو بنساوي؟ هلا بندهن كل واحدة بالزيت والزعتر، بعدين بنحطها على اختها، بنحطها على اختها، بس بنخلي الوش والسفل بلا زيت ولا زعتر. يعني هون السفل بلا زيت زعتر، وهون الوش بلا زيت وزعتر. فبنبدا 1 2 3 4 5 وبس. هي الزيت والزعتر مع بعض خلطته. هلا بحط هون بالوقت هاد القالب، يعني نحطه بالفرن ندهنه بالزيت. هي اخر واحد. هلا وحده على اختها، بنحط هي هيك، تجي الثانية على اختها، اخر شي هيك. هي وحده هون واخر وحده عليه هون. هي هلا بدنا نقسمهم قطع متساويه 15. 1 2 3 هدول جواتهم. شايفين شلون؟ هيك بنحطهم. تركناهم ساعه ينفشوا. هلا بنحطهم بالفرن على 350 لحوالي 15 20 25 دقيقه، يعني بتشوفوهم وقت ما يحتروا. الله يرضى عليكم. حتى يصيروا ذهبيات. طالعناهم من الفرن بعد 25 دقيقه، ما احلاهم. اللهم صل على النبي بعود العقل. هلا الزبده سايخه بنحط عليها وهي سخنين. هي الزبده حلوه، ان شاء الله تعجبكم. جربوها ببيتكم، تدعوا لنا. لا تنسونا بالشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. من او مالك، الله يحمينا ويحميكم. قولوا امين.